السلام عليكم الاخوة الاخوات، تحياتي. رسالة للجزائر، واخا تفتحوا المجال الجوي بين المغرب والجزائر، حنا راه ما حاضرينش هاد العرس العظيم اللي عندكم تما، العرس العظيم الكروي ديال الاندية الافريقية وكذا. الاندية الافريقية حنا ما حاضرينش كاع، غير تهناو مع رواحكم. حنا دابا حاليا هاشتاغ اخوتي غادي نشجعوا الجزائر، حنا راه ما حاضرينش. حنا هاشتاغ غادي نشجعوا الجزائر، حنا من قلب المغرب غادي نشجعوا الجزائر، وغادي كل ما تغلب غادي نخرجوا بمسيرات وغادي نرفعوا الاعلام الجزائرية في وسط المغرب، تفهمنا؟ كاع الرايات المغربية الجزائرية غادي نرفعوا يماها، حنا راه ما حاضرينش. سمعتوها الجزائريين كلكم، رسالة للجزائريين كلهم، حنا المغاربة المنتخب ديالنا ما غاديش يحضر في الاندية الافريقية. هذا هي الرسالة ديالنا، حنا ما حاضرينش. وهذه رسالة للمغرب القجاع ومن معاه، حنا ما حاضرين. صافي غادي تعلنوا بان حنا ما غنحضروش، واخا تحلوا الجو بين المغرب والجزائر، المجال الجوي واخا تحلوه بين المغرب والجزائر، حنا ما حاضرينش. سالينا القضية بيناتنا، حنا غادي نشجعوا الجزائر وغادي نرفعوا الاعلام الجزائرية في وسط المغرب. وتحياتي لكم جميعا، حنا نتفرجوا، حنا من المفرجين ان شاء الله. يلا تحياتي الاخوان الاخوات، شكرا. وبارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو اخوتي، partage ثم ال partage. تحياتي.